I شو تصير؟ تصير لي minus. ال I في ال I تصير لي minus. اذا شنو تساوي لي بهاي الاشارة؟ تقلبها، يعني الزائد تصير فوق والناقص تصير تحت.